السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نتكلموا على واحد ليكزيرسيس في لاريتميتيك تابع. دونك عندنا سوا ام ان دو زونتي ناتورال تيل كو البي جي سي دي ما بين ان و ام ايكال يعني باش كنلقى البي جي سي دي ما بين ان و ام ايكال يعني كنقولوا بلي هادو راهم دو زونتي سون بروميير اونتر او. هاد لي دو زونتي هادو سون بروميير اونتر او. دونك لا كيسيون 1 سي مونطري بلي هاد لي دو زونتي اللي كاينه سون بروميير اونتر او، بمعنى نبين بلي البي جي سي دي ديالهم ايكالا 1. دونك قبل ما نبدا هاد ليكزيرسيس هذا، دونك غادي نحاول نذكر بواحد الخاصيات اللي غادي نقدروا نستعملوا هنايا. اول حاجه، الا كانت عندي ا ديفيز بي هي ا ديفيز سي، الوغ واش غادي نستنتج بلي هاد ا هادي ديفيز لا سوم، يعني ديفيز بي بلس سي وديفيز لا ديفيرونس. باش نهضروا على لا سوم راه كنهضر على لا ديفيرونس بي موان سي. دونك هذه البروبريتي الاولى. دونك الا كانت عندي دونك هاد و بي و سي بارتونون زد، ناخدو الا كانت عندي ديفيز بي الوغ غتكون ديفيز سي فوا بي. اي عدد ضربته في سميتو عليه في بي غتبقى هنا كتقسم لينا هاد العدد هذا اللي كاين عندي هنايا. ناخدو واحد البروبريتي واحده اخرى. دونك لو بي جي سي دي، الا قلنا بلي البي جي سي دي ما بين او بي هو دي، شنو كنفهم هنا؟ كنفهم بلي هاد دي هادي راها كتقسم ليا و دي كتقسم بي، و دي راها ستريكتومون بوزيتيف، يعني البي جي سي دي ما بين دو زونتي دائما كيكون ستريكتومون بوزيتيف. نفهم واحد الحاجه اخرى. دونك هنايا كان عندي غير امبليكاسيون، يقدر يكون هذا واحد العدد كيقسم هذا وهذا كيقسم هذا، ولكن ما يقدرش يكون هو البي جي سي دي. دونك هنا عندي غير امبليكاسيون. دونك الا بغا يكون عندي ليكيفالونس كنخدم بهذه. دونك الا كانت او بي جي سي دي ما بين او بي هو دي، دونك هنا يمكن لي ندير ليكيفالونس، يعني تكون عندي كتساوي دي فوا واحد تلك بارتونون زد، وتكون عندي بي ايكالا دي فوا بريم تلك بريم بارتونون زد، اي و بريم البي جي سي دي ديالهم خصو يكون يساوي واحد، يعني يكونوا سون برومي اونتر او. وغادي نحاولوا نستعملوا هاد لي بروبريتي هنايا. دونك باش نبغي نديمونطري بلي هاد البي جي سي دي ديال هاد الجوج هادو هو واحد، كنبوزي بلي البي جي سي دي ديال هاد الجوج هو مثلا واحد دي، يعني اون بوز 2n بلس 3n البي جي سي دي مع 3n بلس 5n كيساوي لنا هو واحد دي. اذا باش نوضع بلي هذا ايكال دي، شنو كنفهم؟ امبليك كو هاد دي هذا شنو غيكون يدير؟ راه غيكون يقسم لي هادي، يعني دي ديفيز 2n بلس 3n و دي ديفيز 5n بلس 3n بلس 5n. دونك المبدأ هو اول حاجه نتخلصوا من هاد ان، هذه هي الاولى. دونك الا بغيت نتخلص من هاد ان هذه، دونك خصني ندير لا ديفيرونس. باش نبغي ندير لا ديفيرونس خصو يكونوا هادو بحال بحال، هاد لي كوفيسيون اللي كاينين هنا يكونوا بحال بحال. دونك عندي حق نضرب في اي عدد بغيت هنا، وعندي حق نضرب في اي عدد بغيت هنا. اذا هنا عندي جوج وهنا عندي ثلاثه، دونك غادي نرجعوها 6، بمعنى هنا غنضرب في ثلاثه وهنا غنضرب في جوج، يعني الور دي ديفيز، وهنا غير امبليكاسيون، يعني دي ديفيز هذا عطاك هنا 3 نضرب في 3 عطاك هي 6n بلس 9n، وهنايا غنضربو في 2، يعني دي ديفيز 6n بلس 10n. دونك غادي نديرو لا ديفيرونس. اون فوا ندير لا ديفيرونس شنو غتعطيني؟ غتعطيني دي ديفيز هادشي موا هادشي، يعني تعطينا دي ديفيز ان. دونك غادي ندير هنا الوغ دي ديفيز ان. اذا لقينا بلي راه دي ديفيز ان، غادي نمشي بنفس الطريقه. دابا غادي نحاول نتخلص مناش، نتخلص من ان. دونك باش نتخلص من ان، دونك هنا عندي 5 وهنا عندي 3، يعني غادي نرجعهم هنا نفس الكويفيسيون باش اون فوا ندير لا ديفيرونس ما تبقاش ليا ان. دونك غنضرب هنا في 3 ونضرب هنا في 5، اي اون دي ديفيز نفس الطريقه. غنضرب هنا في 5 ونضرب هنا في 3. نضرب هنا في 5 شحال تعطينا؟ تعطينا 10 ان 15 ان، وهنا نضرب في 3 تعطينا دي ديفيز
9n plus 15n. الوغ اش غنستنتج اون فوا غندير لا ديفيرونس ما بين هاد الجوج هادو غنلقى بلي دي ديفيز ان. دونك الا كانت عندي دي ديفيز ا و دي ديفيز بي ولا نديرو حنا الفا، اش غنستنتج؟ بلي هاد الفا هادي غتكون ديفيز بي جي سي ديال ا و بي. عقلوا عليها مزيان هادي. دونك الا كانت عندي الفا ديفيز ا و الفا ديفيز بي، الوغ هاد الفا هادي شنو غتكون دير؟ غتكون تقسم لينا بي جي سي ديال ا و بي. اذا عندنا دي ديفيز ام هادي دي ديفيز ام، وعندنا دي ديفيز ان. اش غنستنتج؟ بلي دي ديفيز ام البي جي سي دي ديال ام و ان. دونك عندنا دي ديفيز بي جي سي دي ديال ام و ان. ام و ان شحال عندنا؟ هو واحد، يعني عندنا دي ديفيز ان. و دي كي راه داير، دونك شنو هما لي ديفيزور ديال ان؟ هما الان و موان زيرو. دونك بويسكو دي ستريكتومون بوزيتيف، يعني دي عندنا حيت بي جي سي دي، اور دي ستريكتومون بوزيتيف، الوغ شحال غادي تكون دي؟ دونك لا فالور ديال دي سي ان. دونك البي جي سي دي ديال هاد الجوج هادو هو واحد. ناخدو دوطر اكزومبل في هادشي هذا. مثال اخر، ناخدو مثلا بي montrer que le PGCD ما بين 4n plus 15n et 3n plus 11n égale 1. دونك بنفس الطريقه كيما خدمنا هادو غادي نحط، دونك غادي نبوزي بلي هاد الجوج هادو البي جي سي ديالهم هو واحد دي اون بوز، يعني بي جي سي ما بين 4n plus 15n et 3n plus 11n égale d. دونك هادي امبليك شنو غنفهم بلي هادي؟ بلي ان دي ديفيز 4n plus 15n et d divise 3n plus 11n. دونك اش غنفهمو هنايا؟ غادي نفهم بلي اول حاجه غادي نخدمو على ان. دونك نحاول نتخلص من هاد ان هادي. دونك فاش غادي نضرب هادي؟ غادي غنضربها في 4 وغادي غنضربها في 3، يعني غتكون عندنا دي ديفيز شحال هنايا 11n plus 45n وهنايا غادي نحاول نضرب في 4 غتجينا 11n plus 44n. اون فوا غندير نفس الالغوريثم، دونك غادي ندير لا ديفيرونس ديال هاد الجوج هذا غتجينا دي ديفيز ان. دو ميم مانيير on a et on a aussi دي ديفيز. دونك هنا غادي نخدم بهادي، غادي نخدمو على 15 و 11. دونك هنايا 15 و 11، دونك هنا غنضرب في 11 وهنا غادي نضرب في 15، وين فوا غندير لا ديفيرونس في الاخر غتلقاو ليا بلي دي ديفيز ان. اون فوا غندير لا ديفيزيون هنا باش ندير لا ديفيرونس غنلقى بلي دي ديفيز ان. دونك عندنا دي ديفيز ام و دي ديفيز ان. شنو غنستنتجو؟ بلي دي غتكون ديفيز البي جي سي دي ديالهم بجوج، والبي جي سي دي ديالهم بجوج عندنا هو واحد، يعني غنستنتج بلي ان دي ايكال 1 كار دي اي ستريكتومون بوزيتيف. ناخدو ان اوتر اكزومبل في هادشي هذا. ناخدو مثلا ناخدو montrer que quel que soit n appartenant à n étoile, le PGCD ما بين n et n plus 1 sont premiers entre eux.
يعني ايكال 1 بي جي سي دي ديال هاد الجوج هادو ايكال. دونك هادو عددين متتابعين الا لاحظتوها بقاو ديما تفكروا فيها. اذا كانوا عندي عددين متتابعين دونك البي جي سي دي ديالهم دائما كيعطينا واحد دو نومبر كونسيكوتيف لوغ بي جي سي دي ديالهم ايكال 1. الوغ بنفس الخدمه غادي نديرو. دونك الا بغينا نبينو بلي هادو البي جي سي دي ديالهم ايكال 1 دونك ممكن هنا الا بغيت نزيد لكم شويه لقدام نستعمل تيوريم دو بوزو. شنو هي التيوريم دو بوزو؟ دونك التيوريم دو بوزو هي هادي كتقول لك الا كانوا او بي سون بريمي اونتر ان équivalent à dire que il existe واحد يو في appartenant à z au carré tel que AI plus PV égale à 1. دونك الا قدرت نلقى واحد دو زونتي غولاتيف كيحققوا ليا هادي غادي نستنتج بلي ان هاد او بي راهم سون بريمي اونتر او اللي عندي هنايا. دونك نقدر نديرها هنا هادو هما او بي. دونك نقدر نشوف واش نقدر نلقى واحد دو زونتي ابارتونون زاد اللي غنشد شي حاجه نضربها في هادي زائد شي حاجه نضربها في هادي تعطيني واحد. دونك هادي سهله. دونك غادي ناخذ انا ان بليس ان هي ان بليس ان في شي حاجه زائد ان في شي حاجه خاصها تعطيني واحد. دونك انا ديجا كيبان ليا هنا واحد. دونك ناخذ اي هاد اي هادي ناخذها هي واحد وناخذ هذه هي موان زان حيت يو في ابارتونون زاد او كاري. دونك الا حسبنا هادشي راه يعطينا واحد. دونك il existe لقيت واحد يو في ابارتونون زاد او كاري كي فيريفي هاد ليغاليتي هادي الوغ غنستنتجو بلي ان ان بلس ان اي ان سون برومي اونتر دابخي تيوريم دو بوزو. دونك انا غادي نستعمل لكم هاد التيوريم دو بوزو. عندنا فيه حصص وحدين اخرين. دونك فقط غادي نمشيو به بلا ميثود اللي عطيتكم. لاحظوا معايا عندنا الا كانت عندي غادي قلنا غنبوزيو اون بوز لي بي جي سي دي ما بين ان بلس ان اي ان ايكال دي. دونك شنو غنستنتج بلي ان دي ديفيز ان دي ديفيز ان بلس ان. دونك الا كانت عندي دي ديفيز ان و دي ديفيز ان بلس ان شنو غنستنتج بلي دي ديفيز لا ديفيرونس. دونك مباشره هنا عندي نفس الكوفيسيون ندير لا ديفيرونس يعني غادي يكون دي ديفيز ان. دونك دي ديفيز ان يعني دي ايكال 1 كار ا دي سوبيريور ستريكتومون زيرو. صافي. الوغ غادي نمشيو قال لك ديدوير كو. دونك هادي ناخذوها ا ديدوير كو pour tout n appartenant à n on a n plus 1 le PGC ما بين n plus 1 et n plus 2 au carré égale à 1. دونك غادي نذكركم بواحد الخاصيه هنايا عقلوا عليها مزيان. دونك الا كانت عندي شوفوا معايا هادي الا كانت عندي ا و ب سون بريمي اونتر او شنو غادي نستنتج؟ غادي نستنتج بلي ا على بويسونس ان ا على بويسونس ان et b à la puissance m ولا l هادو تما غيكونوا سون بريمي اونتر هادي. اون جينيرال الا كان عندي او بي هادي كا بارتيكولي الا كانوا هادو او بي دونك برومي اونتر او يعني ممكن نوحد هادو يعني ا على بويسونس ان et b على بويسونس ان. دونك هادو كيعطيونا قلنا تما كذلك برومي اونتر. دونك لا ديمونستراسيون ديال هادي كنديروها بالريكيرونس وهادي حتى هي كنديروها بالريكيرونس. دونك غادي ناخذوا هادي. دونك اول حاجه قال لك ديدوير كو يعني عندها علاقه بهادي. هادي الخاصيه اللي غدرت في الدماغ ديالي. شنو غادي نستنتج من هاد الخاصيه؟ يعني اي عددين متتابعين يعني البي جي سي دي ديالهم كيعطيني واحد. دابا ان بلس 1 و ان بلس 2 هذا راه دو زونتي كونسيكوتيف يعني راهم متابعين. دابا اللي كانوا هادو متابعين اون n plus 1 donc soit n appartenant à n plus 1 et n plus 2 هادو دو نومبر كونسيكوتيف يعني هادو راه البي جي سي دي ديالهم ايكال 1 car n plus 1 et n plus 2 deux entiers consécutifs. صافي.
غادي دابا نستعمل هادي. الوغ ندير البويسونس اللي بغيت هنا والبويسونس اللي بغيت هنا. الوغ ان بلس 1 على بويسونس 1 و ان بلس 2 شحال بغيتها على بويسونس 2 حتى هي غادي تكون سون بروميي اونتر او. وشكرا على حسن التتبع ديالكم.